للتوضيح فقط، سمعوني مزيان. بغينا نفهموا بعدا ونعرفوا فين اختفوا دوك الجمعيات، فين مشاو الجمعيات. الجمعيات بحال الحكومة المغربية نيشان. فين راه جمعيات ما تقيسش ولدي، ما تقيسش بنتي، ما تقيسش مرتي، ما تقيسش راجلي، ما تقيسليش صباطي، ما تقيسليش شعري، ما تقيسليش. فين نتوما فين؟ اقسم برب الكعبة الى شعب عظيم، شعب عظيم، اقسم بالله العظيم شعب عظيم. راه ما لقينا حتى شي واحد. الله، الوطن، الملك، هذا هو الشعار ديالنا. الناس اللي الحمد لله صيفطات بزاف الاطنان تبارك الله ديال الخيرات، ديال المواد الغذائية، ديال الافرشه. الناس دراوش اللي ما ساهمش، اللي ما ساهمش. معايا مراة مسكينه بغات تحيد الخاتم ديالها من اليد ديالها وتعطيه الشباب اللي خدامين مساكن تيجمعوا التبرعات. تخيلوا معايا فين هذا الشيء فين؟ وعاد رئيس الحكومة عاد فاق من الناس وقال لك حقا ما حقا راهم طرا واحد الاجتماع، حقا وراه الاجتماع داروا سيدنا الله ينصرو، الاجتماع داروا سيدنا طارئ. تعاد نتي وغتدخل في التخربيق ديالك، والناس مازال الاطفال والوالدين ديالهم مساكن، والناس مازالت في الانقاض، مازالت جاو الناس من اوروبا، الناس جات من la Suisse، جات من بريطانيا، جات الصبليون، جات من البرتغال، الناس كور جاو. يعني واحد العقلية مريضه نيشان والله العظيم. يلا تحياتي للشعب.